السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في تمارين الخاصة بالدرس الأول في محور الميكانيك للوا دو نيوتن. إذا المثال الثاني وهو الخاص بالموفمون دان كور sur un plan horizontal avec frottement. شفنا في الفيديو السابق sans frottement. الآن غنشتغلوا على مثال آخر اللي فيه le frottement. إذا التمرين هو كالتالي. On considère le corps solide en mouvement sur un plan horizontal avec frottement. Sous l'action d'une force F et son accélération devient 6 mètres par seconde au carré. Donc هذا هو le corps qui يتحرك فوق واحد البلان horizontal avec frottement. هاد la force هي la force de traction. يعني باش كنجرو هاد الجسم S. إذا on donne la masse du corps, la masse ديالو هي 500 grammes. J'ai l'accélération de pesanteur 10 mètres par seconde au carré et la force, l'intensité d'ILA 5 newtons. La première question, en appliquant la deuxième loi de Newton, déterminer l'intensité de la réaction du plan R. يعني le plan bien sûr كيطبق واحد la force. هاد la force هادي غادي نشوفوا كيفاش غادي نرسموها فاش كيكون عندنا le frottement. إذا ندوزو الجواب ديال السؤال الأول. أول étudier هو le corps S. Les bilans de force, donc bilan de force اللي كنطبقين على le corps S. أول force عندنا هي le poids ديال le corps. ثم la force الثانية اللي ديجا مرسومة في الشكل هي la force de traction F. ثم finalement la force R, la réaction du plan اللي كنقلبوا على l'intensité ديالها. On va représenter ces forces. دونك نشوفوا لا ريبريزونطاسيون ديالهم كيفاش غادي تكون. اي فوالا الشكل عندنا غيكون هكذا. دونك اف ديجا كاينه. بي لو بوا كيكون دائما من لو سونتر دو غرافيتي فيغ لو با. دونك لو بوين دابليكاسيون ديالو كتسمى جي هي هذه. وبالنسبه لار هي هذه اللي بالاصفر كتكون عندها لا بروجيكسيون ديالها على او اكس كيتسمى ار تي. ولا بروجيكسيون ديالها على او ايغريك كيتسمى ايغ ان. و R كتكون بهذا الشكل هذا معاكسا للمنحى ديال الجسم غادي هكا. R خصها تكون في العكس لان الفروتمون كيمنع الجسم انه يتحرك في هذا الاتجاه هذا. اذا الان عندنا شحال من فورس؟ عندنا 3 فورس F P I R. donc on passe directement pour appliquer la deuxième loi de Newton. donc en appliquant la deuxième loi de Newton, la loi de Newton تيقول لنا la somme des forces appliquées sur le corps S est égal M fois l'accélération. هاد les forces هادو هما 3 اللي ذكرنا. donc P F I R est égal M A G ولا M A l'accélération. ملي كنلقاو les forces خصنا نشوفوا شحال من اكس عندنا جوج او اكس او Y. donc غنديروا la projection sur l'axe OX et la projection des forces sur l'axe OY. Donc on va commencer par la projection sur l'axe OX. donc يكون اش يعطينا voilà. donc عندنا P فاش كنديروا لها لا بروجيكسيون على لاكس OX كتعطينا 0 لان P كاينه سولون لاكس OY. وفاش كتبغي دير لا بروجيكسيون على OX خصك تضرب في الكوسينيس ديال P sur 2. كوسينيس P sur 2 هي 0. donc عطاتنا 0. بالنسبه ل F كاينه ديجا سولون OX. donc ما كاينش فيها المشكل. donc فوا كوسينيس 0 هي F نيت كتبقى نفسها. donc اف اكس كتساوي F كوسينيس 0 هي F. بالنسبه ل R طونجونتيال R تي ها هي كاينه سولون لاكس او اكس ولكن في المنحى المعاكس. دونك كنديروا ليها ناقص. ملي كتكون في المنحى المعاكس كنديروا ليها ناقص تساوي لنا ام ا اكس. و ا اكس هي نيت ا جي لان عندنا لو موفمون سولون او اكس ما كاين حتى شي موفمون سولون او ايغريك. دونك ا ايغريك ايكال 0 بقات غير ا تساوي ا اكس. اذا ا اكس كنعوضها ب ا جي. نديرو دابا لا بروجيكسيون سور او ايغريك. سير او ايغريك كيف كتشوفوا بي كاينه سولون او ايغريك ولكن في المنحى المعاكس كنديروا لها ناقص. بالنسبه لاف كاينه مع او اكس. دونك الا درنا لا بروجيكسيون سور او ايغريك خصك تضرب في كوسينيس بي سور 2 كتعطيك 0. بالنسبه لار ان ما فيهاش مشكل كاينه ديريكتومون سولون او ايغريك كتبقى ار ان. بالنسبه ل ا ايغريك كتساوي 0
دونك لاكسيليراسيون ما كاينش سولون او اي، ما كاينش موفمون سولون او اي. دابا حنا السؤال شنو مطلوب منا؟ مطلوب منا لانتونسيتي دو ار. دونك باش نلقى لانتونسيتي دو ار خصني نلقى دابور ار تي اي ار ان. اذا نحسبوا ار تي شحال غتكون؟ اف موان ار تي ايتيغال ام ا جي. اذا ار تي هي اف موان ام ا جي بكل بساطه. اذا عندنا ار تي هي اف موان ام ا جي، و نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك اف ايتيغال 5 نيوتن على حساب لي دوني. لا ماس 500 غرام خصنا نحولها لكيلوغرام، دونك فوا 10 لا بويسونس موان 3 فوا 6 اللي هي لاكسيليراسيون 6 متر بار سكوند او كاري، حتى هي كاينه في لي دوني. هادشي اللي حسبناه كيعطينا 2 نيوتن. بالنسبه لهنا دونك كيف كنشوفوا ار ان غتساوي لينا بي، لان موان بي اللي جبنا على الجهه غادي تغير ناقص غتولي زائد، دونك ار ان كتساوي بي. و بي كنعرفوا نحسبوها ديجا بلا ماس فوا لاكسيليراسيون دو بيزونتور. دونك لا ماس 500 فوا 10 على بويسونس موان 3 فوا جي اللي هي 10 متر بار سكوند او كاري. هادشي اللي حسبناه كيعطينا 5 نيوتن. و الا بغينا ار شحال غتساوي؟ هي غاسين كاري ديال ار تي او كاري بلس ار ان او كاري. هادشي راه كديروا في الرياضيات ملي كيكون عندك مثلا واحد المتجهه عندها اكس و ايغريك، راه ديك الموديل ديال ديك المتجهه، لان في المتجهات كنقولوا له موديل، كنديروا راسين كاري ديال اكس كاري بلس ايغريك كاري. دونك حنا اكس عندنا هي هادي و ايغريك هي هادي، دونك اكس كاري بلس ايغريك كاري. و هاد الشيء اللي غتعطينا ار هي راسين كاري دو ار تي او كاري بلس ار ان او كاري. On remplace RT par sa valeur 2, donc 2 au carré, et Rn par 5, donc 5 au carré, هي racine de 29 اللي كتساوي تقريبا 5.38 في لو كا ديال لو موفمون افيك فروتمون. دونك هادشي راه بسيط، فقط كيحتاج شويه ديال الرياضيات. المهم اللي ما فهمش شي حاجه يمكن يطلب في التعليقات ونعاودو نشرحوها، ما كاين حتى مشكل. السؤال الموالي. La deuxième question, déterminer le coefficient de frottement, puis en déduire la valeur de l'angle de frottement. Le coefficient de frottement هو tangente ديال واحد الزاوية اللي تتكون بين R و RN، و l'angle هي ديك الزاوية نيت. دونك غادي نشوفو فوالا ها هو كيف عندنا الشكل. عندنا واحد الزاوية هنايا سميناها حنا ألفا، ممكن نسميوها اللي بغينا لأن ما فرضوش علينا شي زاوية في التمرين، زاوية محددة. دونك يمكن ليا نخدم اي زاويه بغيت، سميتها الفا. اذا الطونجون ديال هاد الفا هو اللي كيتسمى ك لو كويفيسيون دو فروتمون. اذا الفا كيفاش غادي نلقاها؟ الطونجون ديالها، الطونجون كنعرفوه خاص يكون عندي واحد المثلث قائم الزاويه. ها هو هذا راه مثلث قائم الزاويه. فين؟ هنا فين كاينه الزاويه القائمه. دونك يمكن ليا نخدم بالطونجون والسينوس والكوسينوس باش ما بغيت، لكن حنايا عندنا ك هو طونجون الفا. إذا اش كيقول لي طونجون؟ طونجون الزاوية هو المقابل على المحاذي. دونك المحاذي هو ار ان، والمقابل هاد المسافة هادي هي ار تي. إذا غتكون هي ار تي ديفيزي بار ار ان. فوالا دونك هانتوما ار تي على ار ان. ار تي ديجا حسبناها لقينا 2 نيوتن، ار ان تيغال 5 نيوتن. نيوتن كتمشي مع نيوتن، دونك غتبقى لينا واحد المقدار بدون وحدة. 2/5 هي 0.4، وحنا لقينا الإجابة ديال لو كويفيسيون دو فروتمون ك. لا دوزيام كيستيون قال لي كونون ديدوير لونغل دو فروتمون. لونغل هي هادي. دابا إلا بغينا حنايا هادي، عندك ك تساوي طونجونت ألفا. إلا بغيتي ألفا هي طونجونت موان زان ديال ك، الدالة العكسية. دونك طونجونت موان زان ديال ك. فوالا دونك لونغل دو فروتمون الفا ايتيكال طونجونت موان زان ديال ك. هادشي راه كاين في كالكيلاتريس، يمكن لنا نحسبو ك هو 0.4. اذا طونجونت موان زان ديال 0.4 شحال غادي تساوي لينا؟ طونجونت موان زان تساوي لينا 21.8 دوغري. دونك اصلا الزاويه راه كتكون بالدرجه، خرجت لينا 21.8 درجه. وحنا استطعنا نجاوبو على السؤال الثاني. السؤال الأخير اللي هو sachant que le corps passe par 10 points d'abscisse égale x0، يعني مشى من x0 ديك اللي حاطين هنا في المعلم، لأن درنا او y و x
من هنا مناش بدا في اللحظه ديال تي زيرو كان هنا في هذه النقطه هذه، وكيتمشى بدا شنو هي لا فيتيس باش بدا كان كيتحرك بواحد لا فيتيس اللي هي 1 متر بار سكوند. دونك دوني ليكواسيون اورير دو سون موفمون. فوالا دونك خصنا باش نديرو ليكواسيون اورير خصنا نحددو بعدا لا تراجيكتوار كيفاش داير. دونك حنا عندنا لاكسيليراسيون ديجا هنايا كونستونت، دونك و لو موفمون كاين سولون او اكس. دونك عندنا موفمون ريكتيلين يونيفورميمون فاري، يعني ما غاديش نقولو كونستونت لان عندنا لا فيتيس ني با كونستونت لان ديجا كاين واحد لاكسيليراسيون. اوكي ها هو لاكسيليراسيون. اذا غادي نكتبو la trajectoire. Donc la trajectoire est rectiligne, l'accélération est constante selon l'axe OX, ce qui implique que le mouvement est rectiligne uniformément varie. وملي تتكون عندكم le mouvement rectiligne uniformément varie كتكون عندكم l'équation horaire بهذا الشكل 1 demi at t carré plus v0 t plus x0 وكنعوضو كل قيمة ب يعني كل متغير بالقيمة ديالو. دونك عندنا لاكسيليراسيون راه معطيه هو 6 متر بار سكوند، في زيرو قلنا باش كتحرك هي 1 متر بار سكوند، و اكس زيرو زيرو لان جات في المركز ديال لو روبير اللي كاين عندنا المعلم باش كنخدمو. وإلا عوضنا في ليكواسيون اورير غادي نلقاو اكس ايتيغال 3 تي كاري بلس تي لان اكس زيرو زيرو، في زيرو هي 1 و هي 6 بار 2 هي 3. نتمنى تكونوا استوعبتوا هادشي اللي